بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا في موضوع التنشن ممبرز. هنبتدي بإذن الله نحل solved examples عشان نقدر نحسب النت اريا للتنشن ممبر. هنحل بإذن الله مسألتين example 3.1 و 3.2 من كتاب بروفيسور ماكورماك. مثال أولاني 3.1 بيقول لك عندك بليت، البليت ده 3 اتمان في 8 انش، 8 انش اللي هي المسافة عرض البليت. Determine the net area of 3 اتمان 8 انش. The plate is connected at its end with two lines. ادي البليت الاصلي اللي هو 3 اتمان في 8 متربط باثنين بليت نحاف، كل بليت ربع في 8، يعني مشتركين في نفس العرض وبس التخانات مختلفة. وده الفيرست جيج لاين زي ما اتفقنا. ادي الجيج لاين في الاتجاه اللونجيتيودنال دايركشن بتاع الابليكيشن اوف ذا فورس بتاع التنشن، وده السكند جيج لاين. يبقى زي ما اتفقنا المسافة بين الجيج والجيج تمثل مين؟ تمثل الجيج ديستانس والبيتش. بس الكلام ده امتى؟ الكلام ده لما تكون عندي زجزاج لاين. احنا ما عندناش زجزاج لاين ان احنا هناخد الخط اللي هو الاي بي. عندي هنا ما فيش تفاوت بين الابعاد بتاعه البولتس في السطح الجيج لاين، فيرست جيج لاين والسكند جيج لاين، اثنين على استقامات عموديه مع بعض. وبالتالي يبقى الدايركت لما ناخد سيكشن اي بي هتبقى الاريا نت هي عباره عن الاريا جروس. الاريا جروس ناقص تخانات المسامير او البولتس. البولت او الفاستنرز، البولت بتاعك بيقول لك ان هو 3/4. يبقى بناء على كلام مستر ماكورماك بيضيف 8 بوصه. ممكن تلاقي في مستر سالمون ضايف 1/16 بناء على ستريكت مع السبيسيفيكيشن. فاحنا بنحل زي ما الراجل حلل. يبقى اد 2 بيقول لك انا لما بخرم 1/16 بروكن، يبقى بالتالي الاجمالي 8 زائد ال3/4 انش. فلو خدنا سيكشن اي بي اهو، العرض بتاع البليت 8 بوصه والتخانه 3 اتمان وادي الخرمين هم. بنحسب الجزء الريكتانجل اريا بتاع كل واحد بعد اضافه التمن بوصه زي ما اتفقنا. يبقى انا عندي 3/4 زائد التمن عدد 2. يبقى الاول حاجه الاريا جروس هي 8 في 3 اتمان هم ب 3 انش. اما الهولز فعندي 2 هول بارتفاع كل واحد اللي هو التخانه 3 اتمان، وال3/4 زائد الواحد على 8 هتدونا كام؟ لو ضربت هنا في 4 هديك 12 على 16 وهنا 2 على 16 يبقى 14 على 16 يعني 7 اتمان في 2 في 3 اتمان يدي لك 42 على 64. هتخصمهم من الاريا جروس اللي هي الثلاثة، يبقى ادي لك النت اريا 2.34 انش سكوير عند السكشن اي بي. بالنسبة للسلايد اللي بعدها ما فيهاش معلومات جديدة، بس احنا حاطينها عشان مجرد تذكرة عشان لما نشتغل على الزجزاج لاين ونستعمل موضوع بتاع الاس تربيع على 4G. ودي القوانين اللي هي تتعلق بالموضوع بتاعنا، ان انت عندك رابتشر ولا عندك ييلدينج. نكمل ان شاء الله على المثال الاخر 3/2. عندنا كذا خط دلوقتي، عندنا صفين 3 صفوف. فيرست جيج لاين يبعد 2.5 بوصه من الحرف، ده بليت. بيقول لك determine the critical net area of نص انش thick plate shown in figure 3.5 using the AICC specification 4.3b. the holes are punched ل3/4 انش. ادي فيرست جريد لاين، سكند جريد لاين، ثيرد جريد لاين، وده اتجاه القوة. يبقى المسافة الخاصة ب مثلا لو قلنا سي اي، يبقى الجي بتاعته للخط ده او المسار ده الجي 3 انش والبيتش 3 انش. طب وللبي اي الجي بتاعته المسافة الرأسية
او المركبه الرئيسيه للخط المايل اللي هي الجي بتاعته هتبقى 6 انش، والبيتش ما زالت 3 انش، وهكذا. نبتدي الاول باذن الله ناخد الخط الرأسي اللي هو ABCD. الخط الرأسي هنخصم منه مسمارين او 2 بولت، كل واحد فيهم 3/4، هنضيف عليه التمن بتاعنا، يبقى عندنا 2 هولز 3/4 زائد التمن بيساوي 2 هول 14 على 16 او 7 تتمان. يبقى الاريا نت عندي العرض بتاع اللوح 11 انش والتخانه نص انش، يبقى 5.5 كجروس، ناقص 2 14 على 16 في التخانه اللي ما زالت نص، ناخد نص عنصر مشترك، يبقى عندي جوه قوس 11 ناقص 28 على 16، يعني النت اريا 4.63 اللي هو المسار بتاع الاولاني اللي هو ده. طب عندك المسار الثاني ايه؟ ABEF. طب والمسار الثالث ACEF. ABEF اللي هو المسار المقترح، احنا بندور على مين؟ على المينيمم اريا نت اللي هيحصل عندها الفراكشر. طب المسار ABEF عندي مسمارين 2 بولت، هنخصم الاريا بتاعتهم. طالما ان انا ابتديت اشتغل زجزاج يبقى لازم تضيف اس سكويرد على 4 جي، حيث الاس هي 3 انش اللي هي البيتش، والجي اللي هي المسافه الرئيسيه اللي هي 6 انش زي ما اتفقنا. يبقى الاس سكويرد على 4 جي هي 3/4 على 4 ضرب الستة، يعني 24، يعني 9 على 24. نشوف السلايد اللي بعدها ان شاء الله. الاريا جروس ما زال الاريا جروس هي ال5.5. تمام. بعد كده الديدكشن عندي 2 بولت، كل بولت زي ما اتفقنا 3/4 زائد التمن في التخانه نص، زائد الاس تربيع على 4 جي، ضفتها خصمت وضفت، يبقى هنا الاس تربيع 9 على 24، بس الكلام ده ايه؟ اس تربيع على جي، ما زالت التخانه واحده بس انا بجيب مساحه، لازم اضرب في السماكه. السماكه المشتركه نص، يبقى جوه قوس هنا عندي 6 على 8 يبقى 7 على 8، 7 على 8 في 4 في 2 يبقى 14 على 8 جوه القوس بالماينس، زائد 9 على 24 كلهم مضروبين في النص يديني ماينس 11 على 16، اضيفه على الجروس هيديني الاريا نت 4.81، ده للمسار ABEF. تمام. هنروح على المسار الاخر اللي هو ACEF، ادي نفتكره مع بعض. ACEF عندنا كم مسمار نخصمه؟ 3، وعندي المسافة الجي 3 بوصة، والمسافة البي بيتش أو الإس 3 بوصة، يبقى هنا 3 وهنا 3. بالتالي ادي الرسمة بتاعتنا، الجي والإس نفس البروسيدور. عندي 11 في نص ب5.5 مازال زي ما هو، عندي 3 خروم البي والسي والدي 7 تتمان في نص في 3، ادي ناقص 1 على 16، اد اس تربيع على 4 جي للجزء المايل اللي هو السي اي اللي هو ده ظهر في المسار، بس عندي الاس ب3 زي ما هي، لكن الجي بتاعتي بتساوي 3، يبقى 4 جي ب12، وارجع اضرب في التخانه عشان انا بجيب مساحه، دي اضافه، يبقى عندي 9 على 24 ده بلس، وهنا الماينس اللي هي الثلاث خروم، يبقى 5.5 ناقص 21 على 16 زائد 9 على 24 دي 456. ادور على الاريا نت لكل مسار، هنلاقي المسار الاولاني اللي هو ABCD اللي هو كان على طول ترانسفيرس، اديني 63 انش تربيع. المسار اللي هو كان ABEF بيديني 4.81، المسار الاخير بيديني 4.56 انش تربيع. في نقطة كنت حابب، انا كنت قريتها وفي بالنسبة لأحد محاضرات، بيقول لك انه الخط المايل ده بيبقى عليه مركبتين، مركبة الشير، يعني انت عندك بيقول لك التنشن بالنسبة للجزء الزجزاج لاين
على الاقل بالنسبه للخط المايل، يبقى فيه 2 قوه، قوه الشير ودي بتبقى قيمتها 0.6 اف ييلد، والقوه البربنديكولار عليها اللي هي بتساوي اف ييلد في الاريا. لما بتعمل كومبوننت وتاخد تاني الزاويه اللي بين الاثنين وتحلل القوه بتاعت الشير، بتاخد الكومبوننت بتاعتها في اتجاه يعني الشير، يعني واحد كده واحد كده، وبتحلل القوة في اتجاه التنشن، وبتاخد الكومبوننت بتاع البربنديكولار في اتجاه التنشن، وبتقدر تحسب بعد كده العلاقة ما بين الجي وبين الاس. بكده نكون احنا خلصنا من الموضوع بتاع النت اريا. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.